اسرائيلي اللي عندهم اصول مغاربه، كتلقى راسك بوحدك اللي شاد passeport خضر، donc كيتعاملوا معاك بطريقة différente. هما الاسرائيليين في الاول كانوا كيسولوا بزاف ديال الاسئلة حيت على الامن. بقيت 2 سوايع وانا كيسولوني الاسئلة في l'aéroport ديال مراكش عاد باش نطلع لطيارتي، donc اسئلة على هذا الامن الاسرائيلي؟ الامن الاسرائيلي، اسئلة على حياتك الشخصيه، على علاش جاي لهنا، فين غادي تقرا، اسئلة بزاف ديال التفاصيل فيها. بعد المرات يقدروا يطلبوك يقلبوا التليفون ديالك، يقلبوا التصاور ديالك. حنا دوزنا واحد الساعتين بعداك في المغرب. اه، ديال الاسئله. الاسئلة في المطار ديال بن غوريون، نزلت في مطار بن غوريون. بن غوريون. تل ابيب. يعني كيفاش انت حطيتي رجلك، الناس كتشوف فيك، غادي يقول لك passeport كذا، شنو؟ حكينا على هاد. Alors هما ملي كتسافر مع طيارة اسرائيلية كيديروا toutes les procédures ديال sécurité ولا اي حاجة في المغرب، عاد كتمشي لاسرائيل. donc ما كانت حتى حاجه، كان هبطنا كاي مسافر عادي، ما كان اي مشكل، ما كان حتى مشكل. يعني في المطار ما كانش شي اسئلة ما ولا كانت، لا. شي بحث معاك؟ لا، في المطار لا، كل شيء تدار في المطار ديال المغرب، عاد مشينا لتما.